تقول اهل بغداد ذوله وين علاوي؟ بيك يمتازون، هلا بجيتك علينا يلتكح العيون. تسلم تسلم. اهل بغداد ذوله بيك يمتازون، عبد العال نشمي يلتكح العيون، نعرفك خوش زلمة موش من هودون. تسلم حيدر. نعرفك خوش زلمة مش من هودون، عم أمارة الحاجي احنا، وهاي بيها علوم. أمارة الحاجي احنا، هاي بيها علوم، ترى التاريخ سجلنا. احسنت. لنا التاريخ سجل، مو صيار اليوم. احسنت. عمارة الحاجي احنا، وهاي بيها علوم، لنا التاريخ سجل، مو صيار اليوم، ترى واضح اسمنا ثبتاه ظلوم. نعم نعم. عم ترى واضح اسمنا ثبتاه ظلوم، وعبد العال واقف هذا هالجيدوم، وعبد العال واقف هذا هالجيدوم، وتاريخه بس كونوا تهوسون وياي الحاجة. تقوى تقوى. او تاريخه غاية حكاية لك يا كشخه يا معدل، الحاج بزودك تحكي ولا تنذل. هاي حكاية لك يا كشخه يا معدل، نحسون يقول الحاج بزودك تحكي ولا تنذل، يا للطب بمجالس بالحكي معدل، يا للطب بمجالس بالحكي معدل. اه دكتورها لما يصير زماط عبد العال هذا الابد ما ينذل. اه دكتورها لما يصير زماط عبد العال هذا بالحكي يندل. عم حاربنا وبعد لا زال نتحارب، قبل صدام حاربنا، صح لو انا غلط؟ والله. تاريخ. تاريخ والله عدل. حاربنا وبعد لا زال نتحارب. ترشيف الترشيف، ايوه. ترى صدام حاربنا او تعب كل من يا وادم واللي يجي بعبنا، تعب كل من يا وادم واللي يجي بعبنا. عبد العال بالديوان درسنا، عم عبد العال بالديوان درسنا، وقانونه قانونه والحاج تريد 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 قانونه. ذولا الحاج احنا عمي مبينين القلاطة تلوق لك يا زين يا ابن الزين. عمي ذولا الحاج احنا بالحكي مبينين القلاطة تلوق لك يا زين يا ابن الزين، انت الشيخ الاصل وما صرت لاثنين. عبد العال انت الشيخ الاصلي وما صرت لاثنين، ترى عمية بحكيها ما تشوف العين، ترى عمية بحكيها ما تشوف العين. عمي ذول الحاجي احنا، الحاجي احنا ومن نطب ديوان لنا تاريخ بين سجل العنوان، مزعل وهي كاسب وهي عبد العال عم غلومهم هل ذاك هو نيشان. والنعم والنعم. عم غلومهم هل ذاك هو نيشان، ويردون اسمك بالعطوة، يردون اسمك بالعطوة، يردون اسمك بالعطوة، يردون اسمك بالعطوة، يردون اسمك بالعطوة. يقول يا هل تنشد علينا وطالب العنوان، ما احنا الحاج ذولا وصدر كل ديوان. الله عيد عيد حيدر عيد. الله يسلمك الله يسلمك شيخ الله يعزك. يقول يا هل تنشد علينا وطالب العنوان، عمي ما احنا الحاج ذولا كشخلت. لا والله ردها من كمانه. يا هل تنشد علينا وطالب العنوان، ما احنا الحاج ذولا وكشخلين عبد العال هذا سجل العنوان. او قبل غلوم ذاك ثبت النيشان. من جاسب اخذنا الزود والعنوان. من جاسب اخذنا الزود والعنوان ومزعل خوش زلمه اللي ما يرد حيران. والله صحيح. مزعل خوش زلمه وما يرد حيران، لكن ذوله الحاج من قلت يا ناس هم اي صدر ديوان. عم الشيخة معروفة او تريد الزين ومعدة، والشيخة اصلية بيها كل تنده. عبد العال هذا، عبد العال هذا ما يعرف الخوف ياسر. والله صحيح. عبد العال هذا ما يعرف الخوف نشمو بالحكم عدل، وهالبغداد هاي تقول عد عينك. وين تريد بينا زامر؟ حاضرين حاضرين. وين تريد بينا؟ قاموا ولا تهتم ويردونه. بس كونوا توصلون هم العبد العال. مو صار منا. والله على واش شباب نطلبوا لي جاي. تعالوا نطلبوا شباب هنا. الحاج ويردونه، الحاج ويردونه، الحاج ويردونه، الحاج ويردونه، الحاج ويردونه.